سلام حبيباتي، واش راكم؟ ça va؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. donc كما وعدتكم اللي راح ندير لكم تنسيقات على هذا ال caftan، spécialement هاد la couleur، parce que 80% من les commandes جاوني عليها. شوفوا البنات، اللي تحب دير commande عليه دوكا راني نخلي لكم معلومات في اول تعليق. واذا عجبكم الفيديو وعجبكم التنسيقات خليوا لي رايكم وخليوا لي j'aime. اللي مازالها مش متابعتني دير لي abonner، واللي ماهيش مفعله زر الجرس ديروه باش يلحقها كل موديل كل جديد، يعني تلحقوا به قبل ما يخلص. الى عجبكم كما ندير لكم les couleurs الاخرين، ندير لكم اليوم تنسيقات ولا des modèles واحد اخرين. المهم خليوا لي رايكم وال j'aime، ما تنسوليش ومتابعة القناة. دوك نخليكم مع التنسيقات تشوفوهم. سلام.